البقرة آية نمبر 60. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم فانفجرت منه 12 عينا فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقولون بالنبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين. لعلك باقع نفسك على آثارهم ألا يكونوا مؤمنين. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين. لعلك باقع نفسك على آثارهم ألا يكونوا وبشرى للمؤمنين. لعلك باقع Surah An-Naml Surah nomor 19 ayat nomor 1. शुरू से पढ़िए। طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يؤمنون بالآخرة زينا لهم إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعملون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنبذناه بالعراء وهو سقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنبذناه بالعراء وهو سقيم فأنبتنا فيها من كل شيء فنبذناه بالعراء وهو سقيم. سورة الصافات ayat nombor 145 para nomor 8. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة Jazakallah.